السلام عليك. وعليكم السلام. تأخذني في طريقك يا بني لأنني مقطوع. بارك الله فيك، بارك الله فيك يا الله. بسم الله، بسم الله. يا حلة البركة. بسم الله. بارك الله فيك يا بني. بسم الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. حسبي الله ونعم الوكيل. حياك الله يا عم الحاج. الله يحييك. يا الله، هاي رزق. الله يبعث. تفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام. على البلاد. قول ان شاء الله، توكل على الله. ورا ورا بعينك الله، الحاج جنبي مش شايف الحاج. مش فاهم. الحاج، الحاج جنبي مش شايف الحاج، الله يهديك ربنا. سامع. الحاج، الحاج. حاج؟ وين بدك تقعد؟ تفضل ورا بعينك الله. يا الله. مش شايفك الاخ عم الحاج. بسيطة يا بني، بسيطة. الله يفرجها. يا الله. سبحان الرزاق العليم. سبحان لا اله الا الله. كيف الشغل يا بني؟ والله مستورة يا عم الحاج، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله. اللي بيرضى بعيش. طبعا يا بني، اللي بيرضى بعيش، الحمد لله رب العالمين. نعم. معي الاولاد مطلعين. لا والله بحكي مع الحاج يا اخي. مع الحاج والله بحكي. يا زلمة انا من الشغله قلت لي مع الحاج، انو حاج؟ يا عمي اجوه الله عليك، ما تهبلنيش انت والله، من حد ما طلعت وانت هابلني، ومن قبل ما تطلع وانت هابلني. الحاج مش شايفه. انا اللي هبلك ولا انت بدك تهبلني؟ انت اللي هابلني يا عم ايوه. الحاج ما اللي محله مش شايفك يا عم الحاج. هو لا يراني. كيف يا عم الحاج؟ يعني مش شايفني يا بني، معذور، انت فقط اللي بتشوف. يا اخي ابو ايش البركة يا اخي؟ يا عمي ابو حمزة، انا يا عمي والله يا عمي انا حاسس حالي عكمت في ركبي. يا اخي بصلاة محمد ما في جنبي حدا. لا اله الا الله محمد رسول الله. سخنان اشي انت يا عمي؟ لا انا بدي يا عمي انا والله ما بعاني من اشي. انا فيش جنبك حدا وقاعد بتحكي معي يا عم الحاج يا عم الحاج، وانا لا حاج ولا بج من هوا. يا اخي الله يهديك ربك، هيو جنبي مش شايفك يا عم الحاج، ملي محلك مش شايفك. يا بني ما حدا بشوفني الا انت. انا يا بني قادم الك، انا جاي الك، جاي عشانك يا بني. انا جاي عشان اخذك بايدي على الجنة، جاي عشان اخليك تودع الحياة الفانية هذه واخذك في ايدي على الجنة. رح تنبسط معي، رح تنبسط في الجنة يا بني. لازم تودع الحياة، قدامك دقائق معدودة في هذه الحياة الفانية. سوي فيهم شو اسوي فيهم؟ سوي فيهم شو اسوي فيهم؟ انزل صلي ركعتين، ودع الدنيا، صلي ركعتين، خليك تفارق الدنيا بقلب سليم يا بني. الو، هي هي يا عمي، وين بروح؟ وين رحت يا عمي؟ والله مستعجل. انزل انزل صب لي مية، انزل بس والله انزل. يا عمي والله مستعجل، والله مستعجل يا عمي، والله مستعجل. يلا يلا يا خيي، يلا يلا وقت صلاتك يا زلمة. اللعن مليني يا عم، شو هالوقعة هادي؟ ما شاء الله ما شاء الله، تقبل الله منا ومنكم العمل الصالح. لحقنا ولا شو سوى هالزلمه؟ بالجا قطع الصلاة، قطع صلاته. وي عليك يا ابو يزن.